عبد الله لا نجاة لك من الشح ولا وقاية لك من شح نفسك إلا بالإحسان قولا وعملا سرا وعلنا. قال الله تعالى: وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. فاحمل نفسك يا عبد الله على الإحسان ما استطعت، جد بنفسك ومالك وجاهك ونصحك، وطهر قلبك من الكبر والغل والحقد والحسد والعجب، وأحب الخير لكل أحد توق شح نفسك.